السلام عليكم، ça va الاخوان؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ غتسولوني انواع ديال ال compacto، واهم حاجة كتسولوا عليها نتوما هو الثمن. بشحال اخويا منصف غنشري؟ انا غنطمئنك وغنقول لك انك غتجيب 150، 160، 170 وغتشري ليك هنايا في هاد les modèles كاملين اللي كتشوف فيهم. اعيد، 150، 160، 170، غتشري ليك هنايا بزاف الانواع في هاد الموديلات. اذا قبل ما نزيدو نكملو، ما تنساش دير واحد l'abonné وتفعل الجرس باش يوصلك الجديد ديالنا. بطبيعة الحال حنا كنقبوا على الهوته، هنا كنقولوا الموديلات، وفي القناة ديالنا الاخرى ادارة المعرفة سميتها منصف، ادارة المعرفة منصف، كنحاولوا نوصلوا جميع انواع المعلومات وحلول المشاكل. اذا هادو من بين احسن انواع ال compacto اللي تقدر تشوف. وبطبيعة الحال هنا راه كاين حتى ال patte rouge ديال l'Espagne، هذا غزال، هذا اللي كتشوفوا فيه دابا، هذا patte blanche كيدير 150 درهم بوليبيليس، وهذا راه patte rouge. تشاو الاخوان، الى.